لانهم هذول كلياتهم كانوا يمثلوا على الشعب السوري. ولا بيوم من الايام حسوا بمعاناتنا، ولا بيوم حسوا بجرحنا، كانوا يمثلوا علينا، بعمره ما كانوا مرآة للشارع. لا. No.